اهلا وسهلا بيكم، يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة. اوقات كتير جدا بنبقى مفتقدين ثقافات معينة في حياتنا. الثقافات دي بتفرق كتير جدا لو هي موجودة. انا شايفة ان من اهم الثقافات اللي لازم تكون عندنا واللي احنا لازم نتعلمها لو هي مش موجودة هي ثقافة التخلي. ثقافة التخلي دي هتفرق في حياتنا كتير جدا، هتخلينا اشخاص اكتر سعادة، هتخلينا اشخاص مميزين مختلفين، هتخلينا اشخاص فعلا حاسين بنوع كده من السلام والاستقرار الداخلي. طب ليه هي ثقافة التخلي دي بتعمل ايه؟ ولا انا المفروض ايه؟ يعني أنا المفروض ان انا اسيب كل اللي حواليا كده بدون اي انذار واخد بعضي واطفش كده يبقى انا اتخليت عن كل اللي حواليا والحمد لله حققت النتيجة اللي انا بدور عليها؟ لا، احيانا كده بيبقى في حاجات في حياتنا لو ما تخليناش عنها بنفضل واقفين مكاننا، بنفضل كده حاسين ان احنا طول الوقت قلقانين ومتوترين ومش حاسين بالسعادة. طب ايه هي لو انا بقى جيت خلاص خدت القرار وقلت انا خلاص هتعلم الثقافة دي او الفن ده؟ المفروض ان ايه هي الحاجات اللي اركز عليها او ابدأ اتخلى عن ايه علشان حياتي تبقى فيها سعادة اكتر وفيها راحة اكتر؟ اول حاجه لازم اخد بالي كويس جدا ان انا اتخلى عن مخاوفي. يعني ايه اتخلى عن مخاوفي؟ يعني انا بخاف من الصرصار وبخاف من الفار، فخلاص كده مجرد ان انا اجمد قلبي واضرب صرصار على الحيط اتخلصت من المخاوف بتاعتي؟ لا، مش هي دي الفكره خالص. الفكره في ايه بقى؟ الفكره في ان انا بيبقى عندي مجموعه افكار سلبيه. ببقى الافكار السلبيه ديت مخلياني على طول خايفه وقلقانه ومتوتره من ان انا اخد خطوه معينه. زي ان انا جالي شغلانه تانية في مكان تاني، بس المكان التاني اللي انا هروحه دوت هيبقى الكارير بتاعي فيه اعلى، هيبقى المرتب بتاعي احسن. فابدا بقى ايه اقلق واقول ايه لا، يعني يبدا بقى الخوف بقى يجي جوايا. انا هسيب الشغل ده، طب افرض رحت الشغل التاني وما نجحتش؟ طيب افرض مثلا ان انا رحت لقيت هناك حد ضايقني او عايز يطفشني من المكان، هبقى انا كده خسرت ده وخسرت ده. ما انت لو قعدت مكانك وفضلت تفرض سوء النية وتفرض ان انت مش هتنجح وتفرض ان انت هتلاقي حد يضايقك وينغص عليك عيشتك وتفرض ان انت هتروح هناك هتبص تلاقي الدنيا مش شبه الدنيا اللي انت فيها، فخلاص عمرك ما هتتحرك، عمرك ما هتاخد خطوة لقدام، عمرك ما هتحقق حاجة. لان علشان تحقق حاجة دي بتبقى محتاجة منك جراءة، محتاجة منك ان انت تغير الخطوة اللي انت واقف فيها وتبدأ ان انت تحط رجلك علشان ايه؟ تبدأ خطوة جديدة. هو ده الفرق، ان انا ابدأ اتخلى عن المخاوف بتاعتي. طيب، انا كمان مهم قوي ان انا اتخلى عن تقليلي لنفسي. يعني ايه الكلام ده؟ يعني انا اعرف ناس طول الوقت تقول ايه، لا انا مش هعرف اعمل الحاجة دي. طب انت جربتي يا ستي؟ قعدتي؟ طب فكرتي كده وعرفتي ايه الحاجات اللي انت هتعرفي تعمليها والحاجات اللي مش هتعرفي تعمليها؟ دورتي عن السبب وحاولتي ان انت تعدليه عشان تقدري تعمليها؟ لا، انا ما عملتش كده. وانا بس حاسه من جوايا ان انا مش هقدر اعمل الحاجه دي. صدقيني مش هتقدري فعلا، لان هو المخ بتاعنا بيبدا يترجم الكلام اللي بيدور جوانا. انت مش عايزه تقدري، فبالظبط ده انا ههيئ لك كل الفرص اللي حواليكي علشان ما تقدريش. طب انا حد كده بقول لنفسي لا انا هقدر اعمل الحاجه ديت، انا هبدا ادور على الخطوات اللي تساعدني عشان اعمل الحاجه دي. يبدا بقى المخ ياخد الكلام اللي عمال يدور جواكي دوت ويبدا ايه يخليكي تفكري في الاتجاه اللي انت لو مشيتي فيه تبداي تحققي الحاجه اللي انت عايزاها دي. يبقى ما ينفعش ان انا طول الوقت اقول لنفسي لا انا مش هعرف الحاجه اعمل الحاجه ديت، انا هفشل لو عملتها. لان ده مع الوقت هيخليكي تفقدي الثقه في نفسك. طب انا فقدت الثقه في نفسي، انا ممكن بعد كده ادخل في دايره الاكتئاب. طب انا ايه اللي يخليني ادخل الدايره دي من الاول؟ لا، انا لازم اشجع نفسي، يعني طول الوقت اقول لنفسي انا هقدر. انا كان عندي بنتي بتيجي دايما بقى ايه تقول لي ايه ماما، انا متوتره وقلقانه وحاسه ان انا مش هقدر اعمل الحاجه دي، ايا كانت بقى الحاجه ديت. درس هي مش فاهماه فحاسه ان هي مش عارفه تحل الاسئله اللي عليه، او حاسه ان هي مش هتفهمه. هي بتبدا بقى تسبق ده، انا مش هفهم الدرس ده شكله صعب جدا. او تبدا ان هي تيجي عند سوره معينه في القران تقول لك لا حاسه انها صعبه، مش
فبدأت الاقي الموضوع بدأ يوترها ويقلقها، قلب معاها ان ضربات قلبها بدأت تزيد. بدأ من كتر الخوف والتوتر اطراف ايديها تسقع لما تيجي تسمع مثلا القرآن، او تبدأ تروح تشتغل مثلا في درس هي خلاص هيأت نفسها ان الدرس ده صعب وان هي مش فاهماه. بدأت واحدة واحدة اتكلم معاها واقول لها انت لازم تقولي كده جوه نفسك ان انت هتقدري تعملي الحاجة دي، ان انت هتقدري تسمعي الجزء ده من القرآن، ان انت هتقدري تفهمي الدرس ده. بس في الاول الموضوع كان صعب، انا مش هضحك عليكم، بس بعد كده بالتدريج، مفيش حاجة بتفضل صعبة على طول. بعد كده بالتدريج واحدة واحدة بصيت لقيت الموضوع بدأ يقل عندها لحد ما الحمد لله تلاشى، وهي يعني بقت تقعد حتى يعني مش عايزة اقول لكم الشيخ علق قال لي معقول، انا مش مصدق ان هم وصلوا للمستوى دوت. لان الثقة بالنفس دي لو انتي مش قادرة تعملي الحاجة دي هيبدأ عقلك يهيألك طول ما انتي بتكلمي نفسك بشكل ايجابي، هيبدأ عقلك يهيألك ان انتي هتعملي الحاجة دي وفعلا هتعمليها. الموضوع بقى ما اقتصرش على ده بس، لا دي يعني عايزه اقول لكم بصوا قد ايه جميل ان انتوا تزرعوا الحاجات دي. انا لقيتها في يوم جايه بتقول لي يا ماما انا صاحبتي بتقول لي انا فاشله، انا فاشله وانا مش هعرف اعمل الحاجه الفلانيه دي وانا مش بفهم كويس. فهي وقفت قالت لها لا انتي ما تقوليش انا فاشله، قولي انا ناجحه، انا هقدر اعمل الحاجه ديت. واقعدي قولي كده على طول هتلاقي نفسك نجحتي وعملتي الحاجه دي. تخيلوا بقى، بصوا شوفوا نوعيه التفكير اللي احنا بننقلها، وخصوصا بقى لو كنا بنديها يعني الموضوع كمان مش انا شايفاه مش مرتبط بطفل بس. انا لو صدرت لنفسي افكار ايجابيه وصدرت لك افكار ايجابيه وانتي صدرتي لغيرك افكار ايجابيه، هتبصوا تلاقوا دايره الفكره الايجابيه وسعت، الموضوع هيختلف. مش احنا بس اللي هنبقى مرتاحين، هنبقى مرتاحين واللي حوالينا هيرتاح. يعني عايزه اقول لكم الموضوع هيبقى احسن كتير. بس للاسف احنا مش بنعرف نصدر غير الافكار السلبيه. في ناس طول الوقت بتقعد بقى اللي هو ايه مش قاعده غير انها تتوقع الحاجات الوحشه. انا وديت ولادي المدرسه فمش ده هيتكعبل هيقع هيتعور دماغه هتتفتح هيتصلوا بيا. وهم ماشيين مثلا ده طوبه هتقع فوق دماغه هيحصل حاجه وحشه، اصل انا مش مرتاحه، اصل انا مش عارف ايه. يا جماعه احسنوا الظن بالله، ثقوا في الله وثقوا في القدرات اللي ربنا مديها لكم. يعني قولي دايما انا هقدر وصدقيني هتقدري. لازم كمان نتعلم فن التخلي او ثقافة التخلي عن الماضي. مش لازم افضل طول الوقت عايشة في الماضي ده، سواء حتى لو كان حلو. يعني انا مش بتكلم بس ان الماضي دوت انه يكون فيه خبرات مؤلمة مريتي بيه او تجارب وحشة، فانتي لو عشتي في الدايرة دي هتبدأي طول عمرك بقى تتعرضي لقلق وتوتر واكتئاب وهتجيلك امراض نفسية. يعني مش عايزة اقولك زي الزفت لو فضلتي حاصره نفسك في الايه في الماضي. طب ده الماضي بتاعي جميل وزي الفل وده انا يعني ما مش هينفع نعيش على الامجاد بتاعه الماضي برضو. كم من الناس عاشت على امجاد حققتها في الماضي فضلت واقفه مكانها ما اتحركتش. لان احنا لازم طول الوقت نسعى، طول الوقت نحاول نوصل لحاجه يعني ابعد من اللي احنا واقفين عندها دلوقتي. فعشان كده ما ينفعش ان انا يعني ابدا يعني او سوري ما ينفعش ان انا اكون اسيره او افضل اسيره للماضي. الماضي دوت بيبقى مجرد تجارب مرينا بيها بنتعلم منها علشان ما نقعش في نفس الاخطاء مرة تانية. طب ما انا حمارة، ده انا بقع في الخطأ مرة واتنين وتلاتة لحد ما زهقت واللي حواليا زهقوا. مفيش مشاكل، بس ركزي كده مع نفسك شوية هتلاقي ان انت ممكن تكوني المرة دي غلطتي بدرجة معينة، المرة اللي بعديها غلطتي نفس الغلطة بس يعني الاسباب اللي خلتك تغلطي الغلطة دي هتلاقيها قلت مع الوقت، بالتدريج هتبدأ ان هي تتلاشى. لازم بقى نتخلى عن ان احنا نعيش حياة غيرنا. في ناس كده بتبقى عايشة علشان تبقى كوبي من حد تاني، ما ينفعش ابقى نسخة من حد تاني، انا لازم اكون نفسي. يعني انا يعني بشوف ناس كده بتشوف حياة ناس من بره. ناخد مثلا ممثلين او حد مثلا في الفن، اشوف بقى فيبهر بالشخصيه ده انا عايزه اوصل لنفس الحاجه دي وابقى كده وابقى مش عارف ايه ونفس الكربونه، عايزه ابقى الكربونه بتاعتي. ما ينفعش. وتبدا بقى ايه اللي هو نفس القصه ونفس اللبس ونفس طريقه الكلام، تحسي انها الدنيا بقت سايحه كده يعني. انا في مره كنت بتفرج على البرنامج بتاع عرب ايدول تقريبا،
او مش فاكره ارب جوت تالنت، حاجه فيهم يعني. وكانوا بيستضيفوا مواهب، فواحده داخله على انها بسم الله ما شاء الله بتقلد هيفاء وهبي، فبتتكلم بنفس طريقتها ومعرفش عماله تتكلم كده وهي اصلا ولا عندها صوت ولا عندها اي حاجه، ومش وداخله اللي هي تحسي فعلا انها عايشه الكاركتر لدرجه انها صدقت انها هيفاء وهبي. فلا مش كده، انا ما ينفعش اكون نسخه من حد تاني، انا لازم اكون انا. مش عيب ان انا اشوف حد ناجح مثلا او حد فيه حاجات كويسه، فابدا اشوف الحاجات الكويسه ديت واحاول اخد شويه حاجات كويسه، انما اكون نسخه طبق الاصل لا، مش هرتاح. لازم كمان اتعلم ان انا اتخلى عن ارضاء الاخرين، حطوا تحتيها يجي مليون خط. لو عشتي عشان تفضلي ترضي اللي حواليكي، ولا انتي هترضي ولا هم هيرضوا ولا في اي حاجه هتحصل خالص. لان انتي بتكلمي، شوفي كام فكر وكام اسلوب وكام طريقه، فاستحاله كله هيتجمع على حاجه واحده، استحاله كلهم هيبقوا مبسوطين بيكي وشايفينك فل شمعه منوره. لا، في مجموعه هتحبك، مجموعه هتكرهك، مجموعه تحسي ان انتي عاديه اصلا، مش فارقه كتير يعني بالنسبه لهم، مجموعه تانية هيحسوا ان انتي بالنسبه لهم حاجه مميزه. فانا لازم اخد بالي كويس قوي من الموضوع دوت، ان ارضاء الناس غاية لا يمكن الوصول لها، مش ممكن هنوصل لها ابدا. اخر حاجة بقى اختم بيها، ان احنا لازم نتخلى عن الاشخاص المؤذية. الاشخاص المؤذية ديت بتعكنن علينا حياتنا، ممكن تغير مود حياتنا في لحظة. يبقى في حياتك كده مجموعة موراش حاجة غير انها قاعدة عاملة كده ومستنياكي تغلطي، وتبدأ تشاور على الغلط بتاعك، وطول الوقت بتهاجمك وبتنتقدك انتقادات سلبية. فلا، الناس دي لا، الناس دي فورا تديها ظهرك، واللي هو بقى ايه، بلا رجعة، اللي هو انا اديتك ظهري وانا مش راجعة تاني، كفاية عليكي لحد كده. فما تفكروش، ما تندموش، ما تبصوش وراكوا حتى، لان الناس دي هتأذيكي اذى كبير جدا. ده اللي احنا بنقول عليه العلاقات السامة. ربنا يحفظكم جميعا.